يا فندم انا دلوقتي مش عايزه ابتديها زي كل مره حكومه، لا انا عايزه استنجد بالدوله. تمام. الانسان ده بيبتزني. تمام. ابعت لك ورقه تحويل من بنك ليه 10 مليون جنيه، وكمان لسه المفروض ليه فلوس تانيين. هو بيقول ان انا ساعدتك في شغلك. تمام. وطلع في البرنامج بتاع رمضان على الست اللي هي عارفه اسمها ايه دي، قال انا ما باخدش من شيرين عبد الوهاب ولا مليم. تمام. بيهددني. تمام. قاعده في بيتي مش مرتاحه. الدكتور عشان خاطر عارف ان انا بخاف اقعد لوحدي موصي ناس من صحابي الامنا اللي هم يجوا يقعدوا معايا باستمرار عشان ما احسش ببانيك واعيط وكده. عمال بيهددني بيهم، بيقول لي كلام وسخ جدا، وانا بربي بنتين في فتره مراهقه، فاكيد مفيش اي حاجه وحشه هتحصل قدامهم. في واحد كان مسؤول عن شغلي هو اللي جايبهولي، كان على ضمانته هو. كان مسؤول عن الماديات. أيوة. الراجل ده يا فندم بقاله 4 سنين ما حاسبنيش ولا، وخد مني عربيه رينج روفر ماركه 2008 باعها وما قاليش باعها بكام. خد مني ساعتين رولكس. بص ما اعرفش اي حاجه عن حساباتي. الخزنه بتاعتي كانت موجوده في شقه في كومباوند اسمه صدق. طلع كسرها عشان يطلع منها تنازلات عشان شركه روتانا والقضيه بتاعتهم، تنازلات الاغاني. الخزنه دي فضلت مكسوره ومحد وذهبي 3/4 اتسرق. فهو يعني حسام بيهددني، بيبتزني، بيقول لي كلام وسخ جدا عني وعن صحابي اللي هم المفروض ان هم قاعدين امر من الدكتور. يعني هم مش مقيمين معايا، بس ساعات بيجوا ولما بيلاقوني تعبانه بيفضلوا جنبي لحد الصبح وبيمشوا في ميعاد شغلهم. ايوه. لان انا مش المفروض اقعد لوحدي، وانا فندم عندي مشاكل مع اهلي بسببه، واهلي متخلين عني تماما ومفيش حد. يعني انا ماليش حد خالص، انا ماليش دلوقتي غير ربنا وانتوا والدوله، وانا عايزه ربنا يحميني من الانسان ده اللي هو خلاني متدمره نفسيا وبشتكي من كل حاجه ومش عارفه اتعالج. والدكتور نبيل شهيد اللي انا كنت عنده كان في البيت عندي علي زي حاجه صغنونه كده للعلاج، بعد جابني عنده البيت وبوظ لي العلاج، وبعد كده خدني الدكتور قعدني عنده وعالجني لمده 15 يوم وخلى جسمي نضيف بالكامل، وبعد جابني تاني برضه بالتهديد ورجعني تاني للقرف ده. فانا يا فندم مش عارفه اعمل ايه. انا حسام حبيب مربيني ارهاب انا وعيالي. طيب انا مش عارفه اعمل ايه. انا عندي سؤالين يا شيرين هانم. رقم واحد، هو بيهدد باي صفه وبيهدد بايه؟ ده رقم واحد. رقم اتنين، احنا عايزين ايه من الدوله او الاجهزه تعمل ايه؟ ان هم يحموني ويحموا عيالي من شخص مجنون ملوش صفه. هو ملوش صفه. ملوش صفه. طبعا الناس هتقول انت ليه بتسمعي كلامه؟ ليه بتروحي له؟ بالتهديدات يا فندم، بالتهديدات بيقعد يهددني. كان في كلام وسخ جدا يا فندم. والله العظيم قال لي كده وحياة راس بناتي، قال لي الدكتور ده بيتكلم عليكي وحش. فاكر لما قلت لك؟ قال لي بيقول على اهلك ناس واطيين، وشوف انت منين وانت وعيلتك عامله. لا هو المعلومات اللي انا عارفها يا مدام شيرين ان هو عايز يوقع بينك وبين اي حد يقرب منك، بينك وبين اي حد تثق فيه. معلش انا عارف لان الدكتور نبيل كل مصر عارفاه. الدكتور نبيل ده ابويا طبعا. ابويا، يعني انا لو شافني عريانه يغطيني. يا فندم، وقعدت عنده قبل كده في البيت مده كبيره جدا ما شفتش منه غير كل احترام وخير.